شباب، هذا عنوان يم صفا، شو وقت ما تجون اهلا بيكم. طبعا حبيت اقول لكم شغله، ترى احنا اليوم فتحنا توصيل، يعني توصيل كل محافظات العراق. سيارة نهاية العالم. مع التوصيل مالنا. انا توصيل فتح، بس مو يم التوصيل، يم كاربي، يعني هو بس غراضه. يعني شو تريدون؟ انا اقيل هم ادزكم عادي. اذا انا راقي بس التوصيل مو يم الولد. انا السيارة نهاية شوف انا العالم. اقيله. شوفوا. يلا اقيله. استغفر الله. يلا كلام، بس بدنا نكمل. انا هاي السيارة نهاية العالم. إيه. فتح بيبان وهاي السوالف. زين. شوفوها، شوف الاسعار كلها مناسبة، لحقوا علينا اليوم. هذا راح يخلص. شوفوا. تخفيضات سوينا. تخفيضات. سوينا تخفيضات حق الحبايب. انا بلي بباوع. ايه. هذين الكاميرات على 2000 ذني. زين. بس لان السيارات الاسعار مناسبة، ما نعطيكم الاسعار تجون تدللون. ايه. ايه، شوفوا laser light، الاسعار انا ب 1000 هنا، ب 2000 هنا، هاي ناس ترى من السيارات. وين غراض الميداليات؟ يعني ما نصورهن ذن، دائما ما نصورهن، باعوهن ذن الغراض. هذا سوار 15، هاي السيارات. تعال شوف على السبع، تعال تعال.